Donc la plupart des historiens s'accordent à situer la date de fondation de Miliana vers le 1er siècle avant Jésus. Le nom antique تاعها هو زوكابار. زوكابار c'est le nom antique de Miliana. وكان تبع سيزاري موريتاني، سيزاري موريتاني هي شوشان مدينة شوشان حاليا. وعلاش اختاروها لي روما هذه المدينة هذه؟ لأن جا الموقع تاعها استراتيجي. Elle est située dans un lieu stratégique. C'est-à-dire elle surveille la vallée du Chilif. La vallée du Chilif هذا c'était le passage romain. C'est-à-dire كانوا يجوا من كارتينا، كارتينا هي تينس، ويحطوا ديريكتمون او بيدون نوفمبر هي عين دفلة، ويجوا يرتاحوا لهنا في زوكابار. وشنو كاين المكان عزيز عليهم بزاف لي سيناتور دو روم، يعني كيسنوا قاعده قانونيه تعود بالفايده على اهل روما. لي سيناتور هذوك يحبوا لي تيرم شوط، صافدير عندنا المياه المعدنيه. اكوا كاليدا هي حمام مريخ، اكوا اون ايطاليان صافدير كاليدا سي دون ايطاليان صافدير لو شوط. يجيو يرتاحوا في هذه الاماكن هذو، وكان عندهم الممر تاعهم الروماني، صافدير من مليانه الى هذه اكوا كاليدا الى سيزاري. سيزاري هي سي اون ايطاليان سي سيزاري هي شاشار حاليا. ثم هذه المدينه هذه اندثرت في القرن الخامس، سي ليبوك فوندال كيما مديه كيما. دونك هذه المدينه هذه اندثرت ولم يعد لها اثر، سيتي ديتويت بار لي فوندال. على نقولوا ان اكت دو فونداليزم، صافي من يفوتوا ما يخلوا اللي عاود بنى المدينه هذه هو بلقين بن الزيري الصنهاجي اون 972. بنى مدينه مليانه والمديه ومزغنه. مزغنه هي سي الجي. ومن حظ هذه المدينه هذه سكنها بولوغين بن الزيري الصنهاجي في المدينه هذه سكنها هذه. ومن بعد فيها كذلك والي عهد المنتصر ابن ابو حمو الثاني ملوك تاع ملوك تلمسان زيانيد، سكنها فانيك هذه المدينه هذه. وهذا زيري بن مناد هذا كانت العاصمه تاعو في الياشير، طريقه ولايه طريقه عين بوسيف. بارك الله فيك. سيتي لا كابيتال هي العاصمه تاعو. ومن كان يحب مدينه مليانه هذا باسكو لي ماري افيك اون فامي سي مليانه. إبا من حظ هذه المدينة كانت عاصمة سياسية لأكبر جزء من المغرب، بما فيها موريتانيا، بما فيها ليبيا إلى آخره. وعلاش هذه المدينة هذه كان يحبوها؟ باسكو لي سيتيو أو بي دو زاكار، تسمى فيها مياه الدفق، ماشي حنا اون بوا دو لو دو سورس دو زاكار، سي با لو لو فرياتيك تاع لي بلان. إذا كان فيها الصيد، كان فيها وكان فيها حوالي 25 مسجد وزاوية، كانت بمثابة جامعة. من يريد العلم يجي من مدينة اسمها سي لو كونتي اوغاني تلمسان إلى خيمازولا، ويحط الرحال تاعو هنا في مدينة مليانة. لماذا؟ لأن كانت فيها لا كيتود لا بلينيتود، دونك سيتي اون دام ناتور كوا، سي مليانة سيتي اون دام ناتور، كان فيها العلم. كي تبغوا تزوروا في المتحف الداخل تسيبوا قائمة تاع أعلام مليانة، أعلام جمع علم. وهذه كانوا يروحوا هنا يجودوا العلم من مازوله الى مليانه ميديا بجايه يهبطوا لو بيرسو دو لا سيفيسيون ميزيلمان، يعني ماذا الحضاره الاسلاميه، النجف، بغداد، الشام. هنا كاين واحد الاعلام هنا سي كذا الملياني، هي نسبه الى مليانه، سيما في لا دوكترين لا جوريسبريدونس. على هذاك اللي عندنا في المتحف لنا بعض المخطوطات وقعتنا في الفقه، في القضاء، في القراءة السبع إلى آخره. هذه من ناحية أخرى فني كذلك عندنا المنفيين تاع مدينة مليانة، هما المنفيين تاع ليريغا، وجاو استقروا عندكم ثم كليب ويحيى اللي كذا استقروا عندكم في ميديا. هذه صارت 1901. هذه تاع المنفيين، هذه من بعد وصلوا لها. Et en 1716 les Turcs sont installés ici à Miliana. مع الروج وخير الدين. وهذا الدار كي تدخلوا قاعدين، هذه الدار تاع عثمان الكردي. هذا عثمان الكردي وليدو محمد كبير بايدون، اللي تي بايدو ماسكارا بي لي دوفيني بايدون. وعلاه جاو لهنا سبقوهم من قبل بعض الجواله، سيدير عند بن بطوطه، بن خلدون، حسن الوزان، ليون لافريكا. هذو كامل رحاله كانوا يطلبوا العلم الى اخره. كان فيه ديسكريبسيون دون سون ليفر ليون لافريكا يكتب على مليانه وعلمديه في كتبه. الفونس بوتي جا مريض داوه هنا. بارك الله. هذا يسموه حسن الوزان. وي حسن الوزان. يا ليفغ يسموه ليتشي بينيوتي ترافين ايطاليا
حسن الوزان. هو يقول لي والله افريكا تقراي في حسن الوزان هذا باللغه اللاتينيه ولا تقراي كان الجوال كان يتجول هو كان يمشي يتجول واش هي كانت عنده واحد الصبغه ولا يدير لا ديسكريبسيون دي لي فيل وي فوالا لوسكي دوك اللي حكوا لهم l'Africain c'est encore beaucoup mieux donc là nous sommes في l'époque ottomane d'accord نسولفوا اذا ها كانت مليانه تابعه دار السلطان كانت تبع هذاك ميديا كانت تبع دار السلطان دونك سي ليبوك ترك 1516 دار السلطان المقر تاعها في المدية لانها عاصمه التيتري في التقسيم الاداري العثماني. فوالا لان باين لك التيتري جو سوي بروف ديستوار باين لك التيتري باين لك الغرب فهمت كيفاش حنا تابعين دار السلطان مع المدينه الاسكندر اللي دونك فوالا هذو تابعين. انا قريت كتاب هذيك هايل بالنسبه لا فامي اسكندر كيفاش الخزناجي سي ليبوك اوتومان دونك هادو يسون ديزمير سو كوتي ديزمير هاد الحاجه سي دي انتيليكتويال كوتي ديزمير داكوغ بون نو في ليبوك اوتومان ومن بعد عندنا l'impérateur Kader, pourquoi il est venu ici à Miliana? En 1835. Pourquoi il a choisi Miliana? Oui, c'est la convention d'Atafna, la convention d'Atafna, c'est l'impérateur Kader باش يوسع المدينة تاعو. أول شيء ولا حب هذه المدينة هذه المدينة هذه كيحبها. دونك أول شيء اللي داروه عين محمد الصغير سون برومي كاليف. ومن بعد لوسكي فهمت كيفاش كي وافته المنية أقبر بالوالي الصالح سيدي أحمد بن يوسف. حنا عندنا والي من اولياء الله الصالحين سيدي احمد بن يوسف واسمنا في الحقيقه تاعو اسمه ابو العباس احمد بن يوسف الراشدي. وهو درس في المدرسه السنوسيه تاع تلمسان ثم كمل القراءه تاعو في زاويه الشيخ محمد الزروق البروسي ما بين بجايه وعقبه. سيتي نوسيون دو سافوار سيدي احمد بن يوسف. تو سكي دي بجايه هي مركز الاشعاع العلمي للحضاره العربيه الاسلاميه. بارك الله فيك. دونك ا سو مومون لا سيدي احمد بن يوسف الى ايكري سون فامو اوفراج راهم يقراو به في اوكسفورد يسموه بستان الازهر لكن التيتر تاعو سمعي مليح اسمه بستان الازهار في مناقب الابرار لزمزم الانوار للنسب والدار. سي اون لا سي دون كا دو سوفيزم سي ربانيات فيه سكون ابيل ربانيات. انا دونك يقولوا جيتك يا الوليه يقول في الاخر جو اولياء الله الصالحين حنا حتى في التحيه نتاعو اولياء الله الصالحين كيف اخويا يقول جيتك يا بادا سي بلي عباد الله الصالح سي بلي جيتك يا الوليه قطب الصباح حنا مقصودنا ربي سبحانه وانتيا مفتاح صافي ما كانش يعبروا الشخصيه ولا كانت الناس كيف يعرفوا وهذا المخطوط هذا فيه الربانيات. الانسان اللي يقراه يلزم يكون عنده درجه من العلم. بيان سور درجه كاين واحد في الخزانه تاع لا بيبيوتيك لابيان في الجي واحد في الخزانه تاع الرباط واحد رعد مصطفى شريف كيتي مينيستر امباسادور ميني 2 مليار ما في الفيسبوك بارك الله فيك. الشيخ البركاني راه في المدية هو اللي قرا عند سي بن يوسف. كاين علاقه وثيقه جدا بينهم بالتدرج. جو سونت با سي فولي جو سونت لا سي ان بليزير. Vraiment, c'est l'histoire. Moi, je pars silence. Tout ça, je peux faire ça en allemand, là en italien. C'est un plaisir de vous écouter. Bien sûr, bien sûr. C'est un grand plaisir. Non, حتى mes collègues, c'est la même chose. Donc là, nous sommes en 1835. D'accord. سيدي الأمير عبد القادر استقبل بحفاوة بالغة كما نستقبلوا فيكم من حفاوة بالغة من طرف لي ديسوندون دو الوالي صالح سيدي أحمد بن يوسف. خاصة شخصية يسموهم الخلادي. هذا أكبر شخصية في مليانة. خلادي زيان بوزيان سيد سويت وقاعدين. دونك استقبلنا بحفاوة بالغة. أول خليفة اللي عينوه محمد الصغير. Lorsqu'il vint à mourir, donc مات avec une maladie, أقبر بزاوية سيد أحمد بن يوسف que je viens de citer son histoire. Non, pas histoire, si je peux parler 4 heures ولا c'est une encyclopédie سيد أحمد بن يوسف. واش طالع؟ عالم جليل. عالم جليل. دونك هذه من ناحية أخرى
كذلك سيد احمد بن يوسف كانت فيها عادات وتقاليد في مليانه. في المولد النبوي حنا نديروا واحد المناره جور دو باتو ولا باش نبداو في المدينه يعني بور فيتي كيفاش النبي صلى الله عليه وسلم. ولو بروميي اللي دار هذه البعثيره سيتي تاع قص علي هي في سون فاموز مناره افيك دي باتو دي كانون اي تو. دونك حنايا شاك فوا نديروا هذا المولد النبوي. والركب سي اون بروسيسيون لي جون فيني دالجي دو بليدا دو ميديا اوسي ils venaient لهنايا pour prêter louage والوالي بيان سور ويدخلوا 7 ركاب دو شرشال دو ان بو دو تو قاعدين. سي اون شوز قاعدين تاع السماح. وي لا سيمون باسي هذه دخل واحد هذه لا سيمون تاع بلاصه تاع بني ماصر تاع بركاني تاع البركاني دو بركاني بركاني اللي دو شرشال قرا هنا وي سيت انستالي ا ميديا. هذاك الوقت سيتي من ناصر بلاصه شرشال سي بون من ناصر حنا رانا في دي لا بيغوت ساعات Donc là nous sommes fait au 10e siècle 1835. Donc on بعد عندنا par exemple le 8 juin 1840. هذه المدينة طاحت في يد الاستعمار بار لو جينيرال فالي وجا في القنطاس والندية طاحت في الميم بيريود. وشنو هي الاهالي تاع المدينة هذو اقرعوا فيها النيران وهربوا للجبال. كيفاش سيتي لا باتاي دو ميانا 1841. نو افون اون فريسك عندنا الجداريه هنا وين تبين يعني لا باتاي دو ميانا 1841 وين يسموها حاميه الوطيس. بوكو حاميه الوطيس من الدم وصل للركبه ميم لي فام يلون كومبات لي ميكريون ميم لي فام يلون كومبات. بوكو باسكو لي جينيرال فالي ولا الشمت في النساء شكل يحسبوا كانوا ينحوا في اللوب هذا اللوب ماشي حلاليف ماشي كانوا يقصوا له لوب هذا تاع المراسي. ومن بعد راحوا وصلوا وين ينحوا الخلخال يلابيت لو بي يعني داروا كيفاش سي بور سا كون نهضروا على لونفيمون دو رادار. مرحبا شيخنا السلام عليكم. اون بارل دو لونفيمون دو رادار. شكون اللي يعرف لونفيمون دو رادار؟ مغاره الظهر هذه معشوف عليها نحكي عليها شويه. هذه يسموها مغاره كاين في الكتاب تاع السكوند تاع التاريخ. هذا المغاره كيفاش هذا سيتي بريميديتي سيتي بريميديتي هذه وقعدت هنا كي هربوا كنت عندك كي هربوا دخلوا في المغارات هذوك. واش دار هذا لو كولونيل بيليسي جاب لي فاغو صار 10 وشعل النار وقعدت هنا يسموها ليماج ماكابر وزاد ديسونسي ليماج ماكابر ما كاش ليماج ماكابر. كاين احد الجنود الذين شاركوا في هذه المجزره وكتب رساله طويله احنا نستعملوها كسند نقروا بها الدراري. الوسط كي تقرا هذيك القصه انا نقراها كل خطره باسكو انا نعرف نقرا مليح بالعربيه كي يبداو يسمعوا هما يبداو يبكوا اون فاس دو. علاه كاينه ظاهره وين بقره صح بقره جوستومون بقره كالسيني مرحبا لقاوها حافظه الاولاد الصغار مع مراه مع الجنين تاعها. الراجل شاد هكذا خايف البقره لا تقتل ولاده. هما كانوا يعيطوا لها ليماج ماكابر. وهذا البوليسي الكلب هذا كاع هذا الشيء ولا شكل لهم قال لهم لا بو دو لان دو لا كونغور a plus de prix que la peau de ces misérables. يعني ماتوا s'il vous plaît. Ça compte rien pour eux. S'il vous plaît. Ça compte rien, ça compte rien. هذه depuis 1844. دونك هذه الدقه 11 شحال يساع؟ 11 11. Vous pouvez répéter s'il vous plaît ce qu'il a dit. دوك كوبو شويه ومن بعد نخليكم تحسب vous tapez Pélissier les enfumades. لونفيمون دو لا دار. قال لهم محرقه الزهره الجلد. قال لهم الجلد كان باغي يمشوا بالطنبور يمشوا يقولوا هكا. قال لهم الجلد تاع الطنبور تاعنا خير من الجلد تاع البؤساء. صار دير اهلنا على كل حال هذاكم ما سلكوش فوايي كومون مي سامبلومون لي ميغاب دو كادير هم طار وطريحه. سيتي لا باتاي دو سيدي ابراهيم وين خلف الثار تاع الكولونيل مونتانياك وين هناك عطى له طريحه صافي خلف الثار تاع عطى له طار ثماك.
ومن بعدك عندنا في هذيك اللي غاديك هذا كنا استقبل بحفاوه هنايا. اول شيء داروا هذا المقر تاع الخلافه تاعو، الخليفه تاعو بن عدنان وزيد بارك. هذا بن عدنان كان بوري، نزافون لو ماسك مورتيور تاعو لهنا، لو ماسك مورتيور برك هذا ما كان. مي الذات تاعو قاعد فين راهي مدفونه في سيدي علي مبارك، او في سيدي علي مبارك. والراس تاعو داروا به في مسكره، وداروا به في وهران، وهنا 3 ايام، وفي ارجي، ومن بعد اقبر il a été inhumé au niveau de قريح سيدي علي مبارك. وش اللي هم مو الزهره ربي يرحمهم كامل. هذاك اللي جات التويله تاعنا حتى وقت الشهداء هما طلقوا عليه طلق هكذا، طلقوا عليه طلقات ناريه. بعد هي عاد مادام تبكي ولا حاجه كيسك راه فيها في دي يويو زغرت شجاعه جزائريه شجاعه. حنا بقاتنا هذاك الزغريته حتى في الثوره. شوفي خوك يستشهد ولا جدك ولا باباك ولا كيسوي في صحه الشهداء، مرج بطلة تروح هكذاك ديريكتومون شدي شوارس لي بارا زغرت صافي دير انا تو بيان سور انا تو كيفاش هذا راتي سون بير سون فخير قاعدين. هذه المراه تاع الجزائر اللي جابت الابطال. فوالا سي بور سا سي اون ريفير قاعدين لا فام. Très bien. Vous parlez tout à l'heure de Alphonse Daudet. Alphonse Daudet, il a écrit son fameux ouvrage Tarascon. Il parlait de lions de Miliana. Il parlait des lions de Miliana. Tarascon. Donc il a écrit. Là que vous me posez la question pourquoi Tarascon est venu à Miliana. Oui, c'est une question. Pourquoi? Ben que Tarascon était attaché au cabinet du duc de Morny. Il était attaché. Duc de Morny. Voilà le duc de Morny, c'est le demi-frère de Napoléon III. Parce que Napoléon III est venu là à Miliana en 1868. Donc nous sommes في 19 siècle. Sinon نبطل بكم بزاف كوبي شويه نهرب لكم شويه. هي لا ميور بيريود سي القرن التاسع عشر النصف الثاني. من 1870 وطلع. ندخلوا في المنفيين. الخلفيين هذو تلفاو 1901 لو 26 افريل 1901 ونصهم راهم عايشين في عميديا. دونك كيفاش دي ريغا دو ميليان. دونك كيف نصهم مانا سون دي ميدسان سي دي وما راحوا دروهم على جناح السرعه شرعوهم في مونبولي. دوم على جناح السرعه شرعوهم في مونبولي ومثل ماك فيهم كاليدوني وهنا جاونا لا بيتيتيس كاليدونيا جديدة كاليدونيا جديدة كاليدونيا لا كاين الاخر نو الوغ اي سون وحده اسمها محجوبة اي تخي بيل فام كون كاليدونيا ولا سي اون دام اللي ديسبلي اللي سو دي ليست دو موزي دونك لا دي خلينا نهضر مع خطره كيديروا هما في العيد الكبير واش يجيبوا دوك الثياب هذوك عايتين ويجيبوا يديروا الفونتازيا الفونتازيا ويحيوا ديك الذكرى تاع اجدادهم والى اخره. ومن هنا خرجت هي المنفي يقولوا ما تبكيش راني رايح ما نولش. هذو راحوا ماتوا كاع لهوا الجزائر عند الاخت عند الام ماتوا في المنفى ديجا هما ذاك الوقت كيفهم قتلوهم لا ما عندنا من الابطال تاع هذه بلاديه مليانه هذه مليانه قربت 25 فام qui ont beaucoup donné à la révolution. دونك عندنا اول شهيد حدنا في مليانه هو محمد بوراس. الشهيد محمد بوراس تاع الشافع استشهد على لاج 31 ans لو 27 مي استشهد لو 27 مي 1941 شويه قبل الثوره شحال قبل استشهد هذا محمد بوراس وليد عمتو علي عمار اللي ناتيف دو مليانه بورقعه تاعنا اللي ناتيف دو مليانه وعلي عمار تاع الولايه الرابعه علي لابويت سي سون كوزان. هذه 57 1957 لو كوزان دو كي؟ كوزان واحد بوراس سي باسكو عادت على بورقعه بورقعه اللي ناتيف دو ميديا دو مليانه. وعندنا بوكو دو جون كي اون بوكو دوني على لا ريفوليسيون. عندنا مصطفى فروخي بيان سور سي une très grosse famille. يونا ميديا فروخي. Oui, ce sont des gens de Méliana. C'est le premier ambassadeur qui a été nommé par le GPRA de Tunis. Il avait 29 ans. Et en tant que نوموه comme ambassadeur en Chine. لكن قالت تشوف الاستعمار الفرنسي يقول لك هذا غادي تستقل الجزائر. كانت واحد الريحه تاع الاستقلال يقول لك هذا من الغدوه يستقل عندهم دي كادر باش يسيروا المدينه. المدينه يبقى بالتبع يعني. بيان سور في كتب التاريخ يشار الى مليانه بانها اخت المديه بسبب العلاقات الوثيقه. فرنسا بسبب الدور الكبير تاع مليانه وتاع المديه
البليده كانت موجوده بصح ما كان عندها حتى قيمه، لان المديه هي مركز ولايه التيطري. الوغ فرنسا واش دارت؟ قامت بتطوير البليده وخلقت المديه، وبالتالي خلقت مليانه. واللي سمى مليانه وريده هو سيد احمد بن يوسف. كان يسموها بليده، قال لهم انا نسميها وريده. هو الوالي الصالح سيد احمد بن يوسف. لاباس سيد احمد بن يوسف سي بي هو اللي سمى البليده وريده. حنا من العادات والتقاليد اوفيم بوان فيرغول. معليش بوان فيرغول. دونك من العادات والتقاليد تاع مليانه وقعتينا اللي حنا عندنا لي فام يفون 5 حتى 7 دو كونفيتور.